السلام عليكم متابعي الاوفياء. اليوم غادي نحضر معكم les quiches ساهلين اقتصاديين كيجيو بنان. كناخذ واحد le bol كنديرو فيه الدقيق الابيض يكون نوعية جيده، 4 الكيسان ديال العنبه عبار واحد، ومن بعد كنضيفو قبيصه ديال الملحة ومعلقة صغيرة ديال خميره الخبز والتوابل ديال المملحات الا كانوا متوفرين، وملعقه صغيرة ديال la moutarde ونصف كاس ديال زيت الزيتون. كنخلطوا العجين ديالي باطراف الاصابع، ماشي نعجنوها كما كتلاحظوا معايا في الفيديو. العجينة ديالي كيش ديما ما كنعجنوهاش. من بعد ما كنخلطوها بالاصابع ديالنا كنضيفوا بيضة وحده ونصف كاس ديال الماء، ما يعادل 4 ملاعق كبيرة ديال الماء. من بعد كنقوموا بنفس العملية، كنعجنوها بالاصابع ديالنا بالاطراف ديال الاصابع باش العجينة تبقى هشيشه. من بعد كنخليوها على جنب، كندخلوها للثلاجه لمدة ساعة د مكانه. المهم انا هذه ما درتهاش في la vidéo. من بعد كنخرجها من الثلاجة، كنسرح العجينة ديالي من الدلاك ديالي. من بعد كناخذ واحد الزلافه كنبدا نقطع بها الدوائر اللي غادي يجيو يكونوا متعادلين مع les moules ديالي صغار. بغيتو ديروهم في les moules صغار، بغيتو ديروهم في ال moule كبير، كيبقى حسب الاختيار ديالكم كما كتلاحظوا معايا. من بعد كنحي دوك اللي على جنب باش تجيني العجينة ديالي في ال moule هي هذيك. من بعد كنتقبو ب la fourchette. كنكون شعلت على الفران من قبل، يعني ماشي يكون الفران سخون بزاف حيت كنديرهم غير نص طياب، ما يكونوش باش ما يتحرقوا ليا. من بعد كناخذ واحد المقله كندير فيها زيت الزيتون والبصله كنشحرهم. من بعد ما كنشحرهم كناخذ فلافل الوان احمر اخضر اصفر اللي متوفر عندي في المنزل. من بعد كندير الملح والزعتر والابزار وكنور ضمن اللي بغى يستعملها حسب الاختيار كذلك. من بعد ما كنشحر البصله ديالي والفلفله ديالي كناخذ القوام ديالي كنديرو في les quiches ديالي. ومن بعد ما كنقوم بهذه العملية كناخذ واحد le bol كندير فيه البيض ديالي، بيضة او 3، ودانون سوس زبادي طبيعي، وملعقه ديال مايزينا، وواحد ملعقة صغيرة ديال baking powder، والجبن والملح والابزار والزعتر حتى هو. كنخلطوا الخليط مزيان كما كتلاحظوا معايا. من بعد كنخوي الخليط ديالي فوق les quiches ديالي. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون ينال الاعجاب ديال المشاهدين ديالي و les quiches ديالي حتى هما يعجبوكم. من بعد كندخلهم للفران ديالي، وهذا هو التقديم النهائي. وما تبخلوش عليا ب les likes وب les commentaires وب les j'aime، وشكرا على المشاهدة.